وهذا العامل قاعد بدون عمل بالمسطر، وهسه دنيا الظهر. خلينا نخوض تجربتنا يمه ونشوف غيرته. راح ننخاه على عمل مجاني نقدر نقول، وخلينا نشوف غيرته بيه. الله يساعدك اخوي. السلام اخوي. شلون اخوي؟ شلونك مع القلب؟ اكو عائلة محتاجه عامل وما عندهم يعني ينطون، ما يخالف يعني ننخاك. يخرج لنا اخوي. تفضل اصعد ويانا. الله بالخير. الله بالخير بعد قلبك. متزوج حضرتك؟ اي والله متزوج، عندي اثنين اطفال. الله يخليهم لك ان شاء الله. والله يخليك. حبينا نشوف غيرة العراقيين، تقديرا لهاي غيرتك وهاي نخوتك، هذه يوميتك. لا اخوي بس انا ما اسوي شيء اخوي. ما يخالف ما يخالف، احنا حبينا نشوف الفزعة العراقية وغيرتك ويانا. تفضل هاي الك وللجهال. الله يخليك.